سمعتني ثم رأتني فخضعت لمبتغاها، وفي العشق لا تعرفني فذهبت معي كلها. كتمت سري في أول فرصة فأخيرا قد وجدتها، لم يستغرق الأمر إلا ثانية، تأثير أنوثة هكذا اختصرتها. فباعت بي لكل منافس من بعدي، وكل من جاءها ركبت يخت خيال وأبحرت، مجنونة وفية هي لفتاها، قرأت في قلبها بسرعة فعلمت أنه يتباهى. فأجابها الرجيم متسرعا أنني غير محب لها، فزادت علي جمالا وحسنا وكذلك كذلك فوق هجاها، فتطبعت غلفت أسلوبا ففطنت بالأمر وسألتها عن سر جاهها نية، فعللت أنني كأنها رأتني في منامها، فقلت وما رأيت قد أحاول مفسرا، فردت أنني في المنام خائنة. عندها قطفت لها ورودا نبتت بفعل هواها، ولكي أكون صريحا فأنا من اختارتها، وما فسرت حلمها إلا شعرا حرصا على الصفاء وطهرها. ويحي الله أنظم الآن بعدما سقتني كأسا من جوفها، ملامسا نشوة العقلب ربيع الدنيا في عيناها. سمعتني ثم رأتني فخضعت لمبتغاها، وفي العشق لا تعرفني فسقطت معي كلها. أرى نفسي في حفل ممتلئ بنجوم وكواكب تسطع في سماها، أراني كذلك أزهو فرحا أرتجل في عالمها، والذي يجري بيننا في الخفاء يتجاوز المعنى الذي قد جلاها. يا لها من امرأة قد توارت عن عيون الجميع إلا فتاها، يا لها من زهرة قد احمرت ومن فرط التواضع لن أقطف، سأطلق فقط صراحة. رفران: سمعتني ثم رأتني فخضعت لمبتغاها، وفي العشق لا تعرفني فسقطت معي كلها. شكرا.